أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الحادية عشرة 11th unit الناس والأماكن people and places الدرس الثالث والتسعون 93rd lesson الحوار الثالث third dialogue انظر واستمع واحد look and listen and repeat أحمد أين تسكن الآن يا بدر؟ Where are you living now, O بدر؟ أسكن في القرية. I am living in the village. لماذا تركت المدينة؟ Why did you leave the city? القرية هادئة والهواء نقي. The village is quiet and the air is pure. ولكن في المدينة جامعات ومستشفيات وشركات وأسواق. But in the city there are universities and hospitals and companies and markets. وفي المدينة أيضا ضوضاء وتلوث وازدحام. And in the city there is also noise and pollution and congestion. لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ Why are you living in the village while you are working in the city? ليس هناك مشكلة. There is no problem. كيف تذهب إلى المدينة? How do you go to the city? أذهب بالقطار. I go by the train. كم تستغرق الرحلة إلى المدينة? How much time does the journey to the city takes? تستغرق ساعة ونصف الساعة تقريبا. It takes 1.5 hours approximately. So, Mr. Yasini, Yes. you are Ahmed, Yes. Awwalul Muslim. السلام عليكم. Wa alaikum assalam. You are Badr. Okay. Alright. الوحدة الحادية عشرة. الوحدة الحادية العشرة. هادية عشر. حادية عشرة. الناس والأماكن. الدرس الناس الثالث والتسعون. والأماكن. الدرس الثالث والتسعون. الحوار الثالث. الحوار الثالث. انظر واستمع. انظر واستمع. أين تسكن الآن يا بدر؟ أين تسكن الآن يا بدر؟ أسكن في القرية. أسكن في القرية. لماذا تركت المدينة؟ لماذا تركت المدينة؟ القرية هادئة قرية والهواء هادئة ولا والهواء نقي. لكن في المدينة جامعات ومستشفيات وشركات وأسواق. ولكن في المدينة جامعات ومستشفيات
وشركات وأسواق. وفي المدينة وفي المدينة ضوضاء وتلوث وازدحام. أضواء وتلوث وازدحام. لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ ليس هناك مشكلة. ليس هناك مشكلة. كيف تذهب إلى المدينة؟ كيف تذهب إلى المدينة؟ أذهب بالقطار. أصحاب بالقطار. كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ تستغرق تستغرق ساعة ونصف الساعة تقريبا. تقريبا. والآن جاء دورك. والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد. انظر واستمع وأعد. أين تسكن الآن يا بدر؟ أين تسكن الآن يا بدر؟ أسكن في القرية. أول المسلم repeat. أسكن بالقرية. لماذا تركت المدينة؟ لماذا تركت المدينة؟ القرية هادئة والهواء نقي. قرية القرية هادية والهواء نقي. القرية مادية الهواء والمدي. هادية عادية. والهواء نقي. والهواء النقي. ولكن في المدينة جامعات ومستشفيات وشركات وأسواق. ولكن في المدينة جامعات ومستشفيات وشركات وأسواق. وفي المدينة أيضا ضوضاء وتلوث وازدحام. وفي المدينة أضواء أيضا تلوث دو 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 تلوث تلوث وازدحام. وازدحام. لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ ليس هناك مشكلة. ليس هناك المشكلة. كيف تذهب إلى المدينة؟ كيف تذهب إلى المدينة؟ أذهب بالقطار. أذهب بالقطار. كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ تستغرق
ساعة ونصف الساعة تقريبا. تستبط ساعة ونصف ساعة ونصف ساعة تقريبا. تقريبا. Yasini, continue. You are first. Yeah. Yasini, read. Yes. Okay. The first sentence. Yes. Okay. I make it a little bit bigger. Okay. أين تسكن الآن يا بدر؟ أول المسلم. Sorry, your sound is not clear. Oh, sorry. It's the sound of I'm sorry. أول المسلم, we can't hear you. Sorry, I'm with you. Read the sentence. Can you hear me now? في المدينة. أسكن في القرية. No. Yeah. Yasini. Yes. لماذا تركت المدينة؟ القرية في القرية هادية. القرية هادية والهواء نقي. والهواء نقي. ولكن في المدينة جامعات ومستشفيات وشركات وأسواق. في المدينة أيضا ضوضاء ضوضاء وتلوث وتلوث وازدحام. وازدحام. لماذا تسكن في القرية وأنت تعمل في المدينة؟ هناك ليس مشكلة. ليس هناك مشكلة. ليس هناك مشكلة. كيف تذهب إلى المدينة؟ فيلي أذهب بالقطار. أذهب بالقطار. كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ ساعة تستغرق ساعة ونصف ساعة تقريبا. تذكرت ساعة تقريبا. ونصف ساعة. ونصف ساعة وتقريبا. وصلت كده داخل مين؟ دي. Anybody repeat? الوحدة 11. الوحدة 11. الوحدة خاشية حشر. الدرس 93. الثالث. الدرس 93. الدرس 23. والتسعون.
وتسعون. المفردات: تلوث، المفردات: تلوث. النقص، تلوث. تناقص. نقي، قول يا ريس. ياسيني. نقية. هادئ، هذا. ازدحام، هادية. ازدحام. شركات، شركات. أسواق، أسواق. أسواق. قطار، قطار. قطار. مشكلة، مشكلة. قرية، قرية. نصف ساعة، نصف الساعة. ضوضاء، ضوضاء. ضوضاء. هواء، هواء. تدريب مجيبا للأسئلة باختصار. Answer the questions in brief. أين يسكن أحمد? Where does Ahmad live? أسكن في القرية. يسكن في القرية. يسكن في القرية. يسكن في I think Ahmad lives in the city. Yes, Ahmad lives in the city. يسكن Yes. في المدينة. مدينتي. يا. أين يسكن بدر الآن? Where does the Badr live now? يسكن في أم... ولاية. في القرية. في القرية. في القرية. في القرية. أين كان يسكن من قبل? Where was he living before? يسكن في المدينة. لماذا انتقل من المدينة? Why did he migrate from the city? المدينة. المدينة. آه، آه، المدينة ضوضاء وتلوث وازدحام. بسبب ضوضاء وتلوث وازدحام. بسبب ضوضاء وتلوث وازدحام. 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 أين الجامعات? Where are the universities? في الجامعات. المدينة. في الجامعات في المدينة. المدينة. أين الازدحام? Where is the congestion? الازدحام في المدينة. القيام في المدينة. كيف يذهب إلى المدينة? How does he يذهب go? بالقطار. يذهب في في القطار. كم ساعة الرحلة إلى المدينة? How many hours the journey to the city? تستغرق ساعة ونصف ساعة تقريبا. الدرس الرابع والتسعون 94th lesson. التدريب الأول first exercise. بين المفرد والجمع. Join between the singular and the plural. So tell me, what is the plural of مستشفى? مستشفيات. صديق. صديق. أصدقاء. أصدقاء. ضيق. جامعة. جامعات. جامعة. طبق. طبق. أطباق. شركة. شركات. طفل. طفل. أطفال.
تدريب الثاني سل كل صورة بما يناسبها. Join each picture with what is appropriate to it. المدينة. So first picture مستشفيات مدينة القرية. مستشفيات hospitals are found in the city, so we'll join مستشفيات المدينة. مدينة نعم. مستشفيات المدينة. تلوث تلوث في المدينة. في المدينة. أسواق أسواق في في المدينة. المدينة. هادية هادية في القرية. في القرية. دودة دودات في القرية. مدينة noise pollution. مدينة يا pollution. هواء نقي هواء نقي في في القرية. في المدينة. جامعات جامعات في المدينة. المدينة. شركات في المدينة. في المدينة. مفردات إضافية additional vocabulary alert display انظر واستمع وعد look and listen and repeat. So 94th lesson